السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي اللي ديما كنواكبو المستجدات اللي كاينة فيما يخص بالنسبة للسفر إلى أوروبا. دابا هاد الحلقة بغيت نتكلم على حساب الإشاعة اللي كاينة من عند بيان سور، هي إشاعة صحيحة من عند فرنسا. كان قالها رئيس فرنسا إيمانويل ماكرون على حساب قرار ديال إغلاق ديال ليسباس شنغن حتى لشهر تسعود. هو قالها احنا نديرو الفيديو باش نسمعوها باش نتأكدو منها. Pour nous partir en vacances d'été. Bah écoutez Nesrine, on espère bien qu'on en sera sorti à ce moment-là. Je peux vous dire qu'on est nombreux à se demander ça effectivement aujourd'hui. Simplement ça va être difficile de vous répondre très clairement parce qu'on le sait, la politique de déconfinement n'est pas encore établie à ce jour. Le conseil scientifique planche sur différents scénarios et tout n'est pas encore établi. Alors ce qu'on peut se dire, c'est que j'ai aussi beaucoup de questions de gens qui disent voilà, j'ai quand même réservé un camping, un hôtel, un voyage. Qu'est-ce qui va se passer si on n'en sait encore rien, si on est dans le flou absolu? Eh bien pas de panique, si le confinement, il y a deux solutions, soit eh bien on en est sorti et vous pourrez partir en vacances. Si le déconfinement n'est pas terminé, eh bien voilà, la politique de report qui s'applique dans le secteur du tourisme s'appliquera. Vous aurez 18 mois pour trouver à nouveau une date qui vous convient, un lieu qui vous convient, et vous aurez cette politique donc de bon d'achat. Et ça, ce sera donc une politique qui sera forcément à mettre en place. Simplement, ce qu'on peut vous conseiller, c'est de prendre les devants et de contacter l'hôtelier ou bien le camping en question pour voilà, prévoir un peu les choses à l'avance. المهم هو تسالا وقالوا Emmanuel Macron en avant à l'évolution de la pandémie dans le monde qui n'a pas touché le pays. En même temps, déplacements aux frontières de l'espace Schengen vont être limités jusqu'à du mois septembre en raison de la crise mondiale du coronavirus. C'est une hypothèse qu'a abordé Emmanuel Macron ce vendredi lors d'une visioconférence avec les partenaires sociaux. L'un d'eux, en effet, l'a indiqué le BFM TV que le président français avait annoncé que les pays de la zone de l'espace Schengen a laissé les frontières de l'espace fermées au moins jusqu'à septembre. Il s'agit d'une réflexion réalisée sur la base d'évolution de la pandémie dans le monde. دابا حيت شت قبيله عاوتاني في الجروب كاين واحد السيد هو قالك زعما صافي ديسيزيون فينال ديال ليسباس شنغن فيرمي جوسكا سبتمبر. اول حاجه خصك تعرف بان حنا كنتاكدوا من المعلومه وما كنعطيوش معلومات مغلطه. هاد المساله هادي كما كنقولوا هادي واحد الاحتمال عطاه الرئيس ديال فرنسا. هو رئيس فرنسا ماشي رئيس ليسباس شنغن، حيت فرنسا مومبر في ليسباس شنغن، يعني كاين 27 دوله واحده اخرى ماشي غير فرنسا اللي كتحكم. و ميم طون هو قال يعني وجهه النظر ديالو، يعني ماشي كلشي لحد الان متفق عليها. ها انا نوريك يعني بالضبط لي ليان علاش كيهضروا. ها هي Donc, quel coronavirus, le président de la République pourrait annoncer la fermeture de l'espace Schengen jusqu'à septembre. يقدر هو يطبقها على فرنسا إلا بغا، ولكن مازال ما مأكدينش. Alors que le confinement était imposé en France le 17 mars dernier, la Commission européenne décidait de fermer les frontières l'espace Schengen, une mesure qui devait initialement durer un mois. يعني من 17 مارس و 17 افريل هذه هي اللي انونسات ليسباس شنغن كامله هذاك الرئيسه ديالهم. دونك قال لك كاينين مشاكل ديال دول بحال فرنسا مازال منتشر فيها الفيروس بزاف. هاد الهضره هاديك سمعتو مع السيت مع هادي كيقول لك يعني الا بقات القضيه مستمره بزاف يعني هاد المرض يقدو يشدوها، ولكن قالها هي ماكرون ما قالوهاش الدول الاخرين. يعني كاين طاليان، كاين اسبانيا، كاين بلجيكا، كاين هولندا، كاين يعني 27 ايطا مومبر مور فرنسا، يعني 28 بالمجموع. يعني ميمكنش هو يجي هو اللي يحكم يشد ما عنده ما يشد، هو ماشي هو اللي كيحكم، راه عند 27 دوله واحده اخرى. يعني كلهم خصهم يتفقوا ويشوفوا هذا القرار واش بصح اي ابليكيوه، لان تما دابا الناس كيبقاو يسمعوا صافي فرنسا قررت، صافي راه بحال اللي فرنسا اوروبا كامله ديالها. فرنسا راه مسؤوله على فرنسا، مسؤولاش على اوروبا، لان هما راهم عندهم الكوميسيون اوروبيين كتصوت على القرار وحتى كيتفقوا عليه جميع الدول عاد تيولي صالح المفعول. ولحد الان هاد المساله هادي اللي كيقول لك صافي راه شدات وكذا، ما عمرك ما تثق بالحاجه حتى تكون خارجه. بحال دابا كون مشينا للسيت ديالهم ديال ليسباس شنغن كامل اللي فيه داك السيده اللي كانت هضرات داك النهار قالت لك شديناها من 17 مارس ل 17 افريل اللي هي شهر، وكانت قالت لك بحال دابا تشدات حتى لشهر تسعود.
صافي يعني ما غيخرج ما غيمشي حتى واحد. ولكن لحد الان هادشي مازال غير هضره ديال تقالها رئيسة فرنسا، ما عندها حتى شي مصداقيه. ما حد الدول الاخرين مازال ما قالوا عليها حتى شي حاجه. خصها الدول الاخرين ديال ليسباس شنغن وما ينوضوا ويقول لك صافي يا سيدي حنا اتفقنا على اننا غنشدو. هما من لحد الان هادشي غير هضره، هما كيقولوها غير دي جورنو ديالهم، دي سيت بحال الشكل ديال بحال اللي عندنا هنا كيقولوا هاد الهضره قالها هو ايمانويل ماكرون فغي قالها على حساب فرنسا. ولكن بالنسبه للدول الاوروبيه هو ميمكنلوش يديسيدي في بلاصتها. المهم القرار مازال ما مأكدش. ما نبقاوش ننشروا المغالطات وما نبقاوش عاوتاني نعطيو الناس يعني اللي مسكين شاري البيي ولا اللي باغي يسافر نديروا له احباط. لحد الان مازال ما كاين حتى شي حاجه. ايوا هادشي اللي كاين. ما تنساوش الخوت تابوناو عندنا باش الحمد لله حنا غاديين مزيان باش نكملوا 1000 ممبر باش نبقاو نديروا لي لايف وتبقاو تحطوا الاسئله ديالكم. المهم دابا ما تنساوش تشاركوا وديروا تفعيل الجرس. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.